ولا 10 بدك؟ غشش امي. يا عمي الواحد لما يخلف ليش بيخلف؟ عشان يكون سند، صح؟ الله يخلي لك اياه. شو اسمك؟ عمر. عمر. وانت حضرتك؟ سوسن. الله يخلي لكم اياه يا رب. ما شاء الله عليك، ولابس كمان لبس رياضي، يعني اي حدا بيحكي معك انسى. طيب، كيف الاجواء، منيحة؟ الحمد لله تمام. تمام. احنا مع الدرة عشان الاجواء صعبة هيك حبينا احنا نخفف عليكم في طريقتنا وطريقه الدرة. العبها مع الدرة. تمام. تمام. في معنا هذا الصندوق، شايفينه؟ هذا الصندوق موجود عليه شغلات كثيرة، ومن ضمنها خاتم الذهب، ومن ضمنها اكمل المثل، وفي عندنا سؤال، وفي عندنا هدايا كثير منيحة. بدنا اياكي تزتيه ونشوف حظك. شو رايك؟ تمام. يلا. يلا. ماليش حظ ماما، حظ أوفر. شو؟ خلاص. شو؟ حظ اوفر. جرب عن ماما انت. يلا جرب عن ماما، خلينا، لانه والله العظيم هيك. يلا اشوف اشوف، اوعى تجيب لها حظ اوفر، والله مصيبة بتكون. ايش هو؟ اكمل المثل. اكمل المثل. طيب اكمل المثل، بقول لك بطيختين في الايد. بطيختين في الايد. بعرفوش بصراحة، صعب. بطيختين في الايد، مثل بقول لك اياه. انت شو يعني كناية على الواحد انه ما يعني ما ياخذش اكثر من ما ياخذش اكثر من شغله في نفس اللحظة. بيحكوا لك ايش؟ بطيختين في الايد. طبعا الناس كلها بتطلعوا عليك قاعدين، شوفي كل الناس اللي موجودة معانا هون. صح، مثل جديد. كل الناس عمالها بغششوا فيك قاعدين. وين؟ مش حدا بغششني، شكلهم مش عارفينه. بطيختين في الايد. ولا بطيخه عندي. ولا 10. ايوه. عن جد؟ كنت احكيها. لا غلط. طيب ايش؟ لا. بطيختين في الايد. ولا وحدة ولا وحدة، يعني مش عارف والله. بطيختين في الايد. كثير صعب المثل. ما زبطت معك، انت زبطت معك السؤال بس ما زبطت معاكو. على العموم يعطيكم الف عافية، تشرفنا فيكم.